بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا جميعا المتكلم والمستمع من خيري الدنيا والآخرة، وأن يتقبلنا. قولوا أمين. إخواني الكرام، هذه حلقة من حلقات تيسير علم التجويد، وعنوانها أحكام النون الساكنة والتنوين. النون الساكنة والتنوين لهما أحكام. هذه الأحكام 4، وحقيقة يعني هذا موضوع إلى حد ما فيه طول، وكل عنصر من هذه العناصر 4 يمثل درسا. فالإظهار حلقة كاملة، لكن حلقة ليست بالطويلة يعني. والإدغام هذا درس وحده أو حلقة وحدها، والإقلاب يعني حلقة صغيرة، الإخفاء حلقة، ويعتبر أصعب هذه الأشياء هو الإخفاء. لكن عموما الذي يستعين بالله عز وجل لا يجد صعوبة بفضل الله تعالى، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. إخواني الكرام، أنا على اقتناع تام بأن طريقة المقارنة من أفضل طرق عرض المعلومة وإيصالها إلى أذهان المتلقين. هذا اقتناع أن طريقة المقارنة، نعم، قد يرى بعض الشراح أنه من الأفضل أن يشرح كل درس وحده، خلاص هذا هو اقتنع به فلا بأس له ذلك. بإذن الله عز وجل نستعين ونربط قلوبنا بالله بفضل الله تعالى. سأعطيك هذه 4 في مرة واحدة بإذن الله تعالى، تفهمها وتحفظها وتطبق بإذن الله عز وجل. فاستعن بربك واربط قلبك به، فهو الذي يعني ييسر، وهذا العلم نعمة، والنعمة لا تكون إلا من الله، وما بكم من نعمة فمن الله. فاستعن بربك عز وجل، ونسأل الله لنا جميعا أن نكون من المهرة بالقرآن الذين هم مع الكرام السفرة البررة، نسأل الله ذلك. بسم الله. وبعد أن نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، نقول النون الساكنة، وهذه صورتها، شوف نون وعليها يعني رأس حاء صغيرة، رأس حاء، هذا هنا يدلنا على أن هذه النون ساكنة. كذلك هذه النون ساكنة، كذلك هذه النون ساكنة، كذلك الميم انظر إلى علامة السكون، وهكذا يعني، أو التاء انظر إلى علامة السكون. النون هذه ساكنة لكن ليس عليها علامات، أيضا هي هذا شكل من أشكال السكون. إذن السكون له شكلان، إما أن ترى هذا الشكل أو ترى النون ليس عليها شيء، فهذا أيضا يدلك على أنها ساكنة. ما المطلوب؟ انظر، النون الساكنة أحيانا نظهرها. يعني ما معنى هذا؟ يعني أحيانا أنت تسمعها مني نونا، تقول أنا دائما أسمعها نون أو أسمعها نونا، نقول لا، ليس دائما. يعني هنا مثلا نقول فمن أظلم، فمن أظلم، فمن، أنت سمعت النون، نعم، فلذلك هنا الإظهار، وسنشرحه الآن إن شاء الله. لكن هنا مثلا قال تعالى من يأتيه، اسمع كده، من يأتيه، أين النون؟ هل سمعت نونا؟ لا. إذن ليس في كل الحالات نسمع النون. مثلا هنا مثلا من بعد، من سمعت النون؟ لا. هنا مثلا في هذه الجملة، طبعا لعلك تعلم أن التنوين نون نسمعها ولا نكتبها، فصرصرا هذا التنوين نون مسموعة، صرصرا، سمعت النون؟ صرصرا. إذن التنوين نون مسموعة لكنها ليست مكتوبة. هذا التنوين أو هذه النون المسموعة، اسمع مني، صرصرا في، هل أنت سمعت صرصرا؟ سمعت النون المسموعة التنوين هذا؟ لا. إذن هذا أيضا هناك تنوين ليس مسموعا. فهذا هو موضوع درسنا، متى نسمع النون، يعني متى نظهرها، ومتى نضغمها، ومتى نقلبها ميما، ومتى نخفيها فلا نسمعها أبدا، أو فلا نسمعها أبدا. واضح؟ هذا هو درسنا، فنستعين بربنا عز وجل ليفهمنا
ونسأل الله أن نكون من المتقبلين. طيب بسم الله نبدأ بالإظهار. الإظهار انظر إلى هذه النون، عليها سكون ولا لا؟ عليها سكون. ماذا بعدها؟ بعدها حرف الهمزة. انتقل بقى معي. قال إذا وجدت النون الساكنة أو التنوين، يعني ما ينطبق على النون الساكنة هو ما ينطبق على التنوين. طيب اجعلنا الآن مع النون الساكنة. إذا رأيت النون الساكنة، خلاص وعرفنا علامتها. إذا رأيت النون الساكنة بعدها حرف من هذه الحروف الستة فالحكم هو أن نسمع منك النون، الحكم هو الإظهار. فهمت شيئا؟ طب الأول نحفظ هذه الأحرف الستة. اسمع معي واحفظ معي. همز فهاء، همز فهاء، همز فهاء. الهمزة بعد النون الساكنة، إذن الحكم أن نظهر النون. لماذا؟ لأني حفظت الهمزة في هذه الأحرف الستة، موجودة هو أول حرف، يبقى الحكم هنا هو الإظهار. إذا وجدت النون بعدها حرف من هذه الحروف فالحكم أن تظهر النون، الحكم هو الإظهار. ما هذه الحروف الستة؟ همز فهاء، ثم عين حاء، طبعا العين ليس عليها نقطة والحاء ليس عليها نقطة، ثم غين خاء، الغين عليها نقطة والخاء عليها نقطة. من حفظ همز فهاء ثم عين حاء في بيت الشعر يقولون ثم عين حاء مهملتان، مهملتان يعني ليس عليهما نقط للذين يدرسون المتن، متن التجويد. لكن عموما نحن إن شاء الله ندرس بطريقة ميسرة، يعني لا نحتاج فيها إلى متن طويل، أختصر لك. وإذا أحببت بعد ذلك أن تدخل إلى المتن فلا بأس، وأن تتوسع في التجويد فلا بأس. فقط أنا بإذن الله أفتح لك الباب وأعرفك الطريق، أقول لك انطلق، أنت بعد ذلك تنطلق وتبحث أكثر وتسمع أكثر من علمائنا الكرام. همز فهاء أهو حرفان، ثم عين حاء يبقى 4، ثم غين خاء يبقى ستة أحرف. ما هذه الحروف؟ هي حروف الإظهار. يعني ما معنى حروف الإظهار؟ يعني إذا وقع حرف من هذه الستة بعد حرف النون فالحكم أن نظهر النون إظهار. فهمت المسألة؟ يبقى نحن نحفظ هذه الستة حتى إذا وجدنا حرفا منها بعد النون الساكنة يبقى الحكم إظهار. طيب وجدت حرفا منها بعد التنوين أيضا الحكم إظهار، يعني حتى لا يشترط النون الساكنة، لا، وممكن التنوين. تمام؟ طيب إذا ما معنى الإظهار؟ معنى الإظهار أننا سنسمع منك النون، سنسمعها، يعني أنت تسمعنا إياها تظهرها، اسمه إظهار. متى هذا الإظهار؟ أليست كل نون تظهر؟ لا، ليست كل نون تظهر. فالحكم هنا هو الإظهار إذا أتى بعدها حرف من هذه الأحرف الستة. يعني كيف ننطق؟ نقول اسمع النون، فمن أظلم، فمن أظلم، واضح؟ طيب هنا النون بعدها كاف، النون ساكنة؟ نعم، بعدها حرف الكاف. هل حفظنا حرف الكاف في هذه الحروف الستة؟ الجواب لا، لم نحفظ الكاف في هذه الستة، إذا لن نظهر هذه النون. طيب ما حكمها؟ لا انتظر بقى، هو حكمها إخفاء، لكن عندما نصل إلى الإخفاء بإذن الله نعرف كيف ننطقها. لكن بداية ليس الحكم هنا إظهارا. لماذا؟ لأن الكاف ليست في هذه الحروف الستة. من حفظ الحروف الستة دون أن ينظر؟ همز فهاء، ثم عين حاء، العين ليس عليها نقطة والحاء ليس عليها نقطة، ثم غين خاء، همز فهاء، ثم عين حاء مهملتان يعني ليس عليهما نقط، ثم غين خاء. ما هذه الحروف الستة؟ هذه الحروف الستة إذا وجدناها بعد النون الساكنة أو التنوين فالحكم هو الإظهار. عرفنا معنى الإظهار؟ ما معنى الإظهار؟ نون ساكنة بعدها حرف من الحروف الستة، تنوين بعده حرف من الحروف الستة. ما الحكم؟ الإظهار، أن نسمع منك النون، أن نسمع منك التنوين. واضح؟ هذا هو الإظهار. ننتقل بعد ذلك إن شاء الله تعالى إلى الإدغام. ما الإدغام؟ أولا الإدغام أن ندغم هذه طبعا كل عملنا وكل شغلنا
وكل شرحنا على النون الساكنة. هذه النون الساكنة نحن سندغمها في الياء، يعني لن نسمع منك نونا تقول من يأتيه، كأن عندنا فتاة اسمها مي ونعطيها حركتين، من يأتيه. لا أقول من يأتيه، لا، أنت لن تسمع النون. هل الياء في هذه الحروف الستة؟ لا. يبقى لماذا تسمعنا النون؟ الحكم هنا ليس إظهارا، لأن الياء ليست في هذه الحروف الستة. يبقى الحكم شيء آخر، الحكم هو الإدغام، ندغم النون في الياء فلا نسمع منك هذه النون، إنما نسمع الياء مرتين، نعطيها حركتين، ميا. واضح؟ فأقول لك إن الإدغام عندنا فيه نوعان، إدغام بغنة وإدغام بغير غنة. ما معنى هذا الكلام؟ ما معنى غنة وغير غنة؟ غنة، هذه الغنة صوت يخرج من من الأنف أو من الخيشوم. عندنا إدغام بغنة وعندنا إدغام بغير غنة. بغير غنة لن نسمع منك صوتا يخرج من من الأنف أو الخيشوم. إذن الغنة صوت يخرج من من الأنف أو الخيشوم، يصاحب الميم والنون. نعيد، الغنة صوت يخرج من الخيشوم من الأنف مصاحبا لحرفين، للميم والنون. طبعا التنوين مثل النون. طيب، يعني ما معنى هذا أيضا؟ أوضح أكثر. ما معنى صوت يخرج من اللي احنا بالعامية نسميه زنة، يعني أريك الآن كيف. يعني مثلا هنا النون ساكنة أو التنوين، يعني نفس الكلام، النون ساكنة وبعدها الياء. طب اسمع، وأنا يعني أنت ممكن تجرب الآن إنك تكتم الأنف وتترك، تكتم وتترك، تجد وتشعر إن هنا مع النون يخرج صوت من الخيشوم. اسمع، مي. سمعت؟ أنت جرب الآن، مي. سمعت؟ أهو جرب معي الآن، مي. تشعر بإن في صوت هنا يخرج مع النون. هذه هي الغنة. أهو، من يأتيه، ولا تقل من يأتيه، غلط، إنما الصواب من يأتيه، كأن عندك فتاة اسمها مي، وتعطي طبعا النون هنا تعطي الادغام حركتين، من يأتيه. طبعا الهاء مكسورة، عند الوقف نعطيها سكونا، لكن لأننا يعني نتعلم فعموما سنجعلها بالكسر، لكن أنت عند الوقف تقول من يأتيه، شوف حركتين، من يأتيه، فتقف عند الهاء بالسكون. تمام. يبقى ما معنى الإدغام؟ الإدغام أنك ستدغم النون المتحركة. تقول لا، انتظر، نحن عنواننا النون الساكنة ولا النون المتحركة؟ النون الساكنة. طب هذه النون متحركة؟ لا، يبقى أنت ستدغم النون اسبقني، متحركة ولا الساكنة؟ لا، الساكنة ستدغمها في الياء فلن نسمع منك النون. تقول من يأتيه، وعند الوقف من يأتيه. واضح؟ فالنون ندغمها في الياء فلن نسمع منك نونا، إنما سنسمع ياءين، نعطي الادغام هنا حركتين. من يأتيه عذاب يخزيه. شوف، عذاب عليها تنوين، الباء منونة، وما ذكرناه عن النون الساكنة سنذكره عن التنوين. ماذا أقول؟ التنوين بعده ياء، يبقى الحكم هو الإدغام. قد تقول طب انتظر، أنا الحين أو أنا الآن يعني كيف أعرف أن الحكم هنا هو الإدغام؟ أي حرف يأتي بعد النون أدغمه؟ نقول لا، نحن الآن جربنا طريقة الإدغام لكن ما عرفنا متى ندغم النون في الحرف الذي بعدها. فقال العلماء إذا رأيت حرفا من حروف ينمو، الياء هنا في حروف ينمو ولا لا؟ في حروف ينمو، هي أول حرف. إذا أتى بعد النون الساكنة حرف من حروف ينمو فالحكم هو الإدغام. إدغام بإيه؟ بغنة، يعني صوت يخرج من الأنف أو من الخيشوم. طيب، الياء أيضا موجودة في في حروف ينمو. وطيب تعالى هنا تنوين،
ما هو نفس ما قيل عن النون سيقال عن الايه؟ عن التنوين. تنوين هنا وبعده الميم. طب الميم في حروف ينمو حرف الايه؟ الثالث. اذا ايضا الحكم هنا ادغام. ادغام بماذا؟ ادغام بغنة. يعني كيف نقول؟ اسمع معي. من يأتي، ولا نقول من؟ لا، خلاص اتفقنا ان الحكم هنا ليس اظهارا. الياء ليست في حروف الاظهار، انما الياء موجوده في حروف الايه؟ الادغام بغنة في ينمو. يبقى الحكم الا نسمع منك النون، الحكم هو الادغام. يبقى نقول من، ونعطي حركتين. من يأتيه عذاب حركتين. عذاب يخزيه. اسمع معي. كيف نقول؟ اسمع معي. من يأتيه عذاب، اسمع حركتين هنا. من يأتيه عذاب يخزيه. عذاب لم أقل عذاب. لا نريد أن نظهر التنوين. الحكم ليس إظهارا، الحكم إدغام. كيف عرفنا؟ لأن الياء في ينمو. التنوين إذا أتى بعده حرف من حروف ينمو فالحكم هو الإيه؟ الإدغام بغنة. يبقى نحن نعطي حركتين. يبقى عذاب يخزيه. عذاب ولم أقل عذاب. جرب معي وانطق معي. عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. اسمع، عذاب وليست عذاب. لماذا تظهر التنوين؟ الحكم هنا ان بعد التنوين ميم، يبقى الحكم هو الادغام بايه؟ بغنة. يبقى لا تسمعنا التنوين، لا تقل عذاب غلط، انما نقول ايه؟ عذاب مقيم. نعطي حركتين. عذاب مقيم. عذاب مقيم. طب وهنا عذاب، يعني نحن نجعل التنوين على حسب الحرف الذي بعده. إن كان بعده ياء اسمع تقول عذابي. طيب بعده ميم عذاب. طب بعده واو عذاب. واضح؟ وهكذا التنوين يكون على يأخذ نفس الحرف اللي ايه الذي وراه، لو الذي بعده إذا كان من حروف ايه؟ من حروف ينمو. عرفت الإدغام بغنة؟ تمام. الحروف مجموعة في كلمة ينمو. انتقل إلى الإدغام بغير غنة. عرفنا الآن الإدغام بإيه؟ بغنة. ننتقل إلى الإدغام بغير غنة. الإدغام بغير غنة له حرفان، اللام والراء فقط. اللام والراء. النون هذه نون ساكنة ليس عليها ضمة ولا فتحة وليس تحتها كسرة، فعرفنا أنها ساكنة. ماذا جاء بعدها؟ جاء بعدها حرف اللام. اللام موجود هنا؟ نعم. هذا الحرف موجود؟ نعم. أهو أول حرف. إذن الحكم هو الإدغام بس بغير إيه؟ غنة. لا نريد أن نسمع منك حرف النون. لا تقل من لدنه، غلط. اللام موجودة في هذه الحروف الستة؟ لا، يبقى ليس الحكم هنا إظهارا، إنما اللام موجودة هنا في الإدغام بغير غنة. يبقى أنت ستدغم النون في اللام. اسمع، مل ولا تقل من لدنه، غلط. مل النون تتأثر باللام، تدخل في اللام كأن عندك لامين. من لدنه، بس لا تقف حركتين، يعني هنا لا تعطيها ايه؟ حركتين. من لدنه من لدنه. واضح؟ طيب هل نعطيها حركتين نطولها؟ من لدنه؟ لا، الادغام بغنة فقط. الادغام بغنة هو اللي نعطيه حركتين. نقول من يأتيه عذاب يخزيه. عذاب، شوف الحركتين. إنما هنا النون ندغمها في اللام بلا حركات، لا نعطيها حركتين، إنما تكون إيه؟ في صورة سريعة. من لدنه، ولا تقل من لدنه. أيضا تبقى لنا مثال في الإدغام بغنة وفي الإدغام بغير غنة. انطق أنت بقى. الإدغام بغنة أنت حاول تنطق مع نفسك كده، أتركك يعني شيئا يسيرا. هنا عندنا تنوين وبعده واو. أين درسنا الواو؟ بسرعة أجب. أين درسنا الواو؟ في ينمو.
إذا ما الحكم؟ الحكم هو الإظهار؟ غلط. الحكم هو الإدغام بغير غنة؟ غلط. الحكم هو الإدغام بإيه؟ بغنة، لأن الواو في ينمو، وينمو من حروف من إيه؟ من الحروف الإدغام بغنة. يعني ماذا أفعل؟ هل أقول وهو على كل شيء وكيل؟ شيء وكيل؟ غلط. لماذا أسمعتنا النون؟ هو الواو في حروف في هذه الحروف الستة؟ لا. إذا ليس الحكم هنا إظهارا، الحكم هو الإدغام بغنة. بغنة يعني بصوت يخرج من الإيه؟ من الخيشوم أو الأنف. يعني كيف ننطق؟ نقول وهو على كل شيء ولا تقل شيء. لا تظهر التنوين ولا تسمعنا التنوين، لا تسمعنا هذه النون المسموعة. تنوين نون مسموعة لا مكتوبة، ليست إيه؟ مكتوبة. وهو على كل شيء وكيل، تعطي حركتين. وهو على كل شيء وكيل. شيء ولا تقل شيء غلط. طيب المثال الآخر، أنت أجب نفسك، النون بعدها الراء، أين درسنا الراء؟ الراء درسناها في الإدغام بغير غنة. النون ساكنة؟ نعم. كيف عرفنا؟ ليس عليها حركات. واضح؟ يبقى هي ساكنة. ماذا نقول؟ من ربهم؟ غلط. لماذا تسمعنا النون؟ هل الراء في الحروف الستة للإظهار؟ لا. إذا الحكم ليس إظهارا، الحكم هو الإدغام بغنة. لا، الراء ليست في ين، يبقى الحكم هو الإدغام إيه؟ بغير غنة. يبقى نقوله اسمع مر، ولا نقول من ربهم؟ من غلط، لا تسمعنا النون. مر النون تتأثر بالراء. من ربهم، من ربهم. واضح؟ هذا هو الإدغام بغنة والإدغام بغير غنة. إذن الإدغام بغنة حروفه ينمو، تمام؟ والإدغام بغير غنة له حرفان فقط، اللام والراء، ولا نعطيه حركتين. هذا هو الإدغام بغنة والإدغام بغير غنة. فهم الكلام؟ طيب ننتقل بعد ذلك إن شاء الله تعالى إلى الإقلاب. ما الإقلاب؟ نقلب شيئا؟ نعم سنقلب شيئا. نجعله شيئا آخر؟ نعم. اسمع معي كده بعد أن نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الإقلاب له حرف واحد. ترى هذه النون دي ساكنة ولا لا؟ ساكنة. أصل هذه الحركة للهمزة فأرسلنا، إنما ليست للنون. النون ساكنة ليس عليها حركات، ساكنة. ماذا جاء بعدها؟ جاء بعدها حرف الباء. هذا هو الحرف الوحيد للإقلاب. الإقلاب له حرف واحد وهو الإيه؟ الباء. إذا رأيت، اسمع، إذا رأيت النون الساكنة بعدها حرف الباء فالحكم هو الإقلاب. أعيد لكن بعد أن نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا رأيت النون الساكنة وبعدها الباء فالحكم هو الإقلاب. يعني ماذا تريد مني؟ ماذا أفعل؟ كيف أنطق؟ نقول يعني تقلب هذه النون ميما. هو في المصحف أصلا تجد أن النون الساكنة، ترى الميم الحمراء هذه، النون الساكنة ترى فوقها ميما. إذا أتى بعدها حرف الباء في المصحف ترى هذه الميم فوق النون، بس بشرط إذا أتى بعدها حرف الإيه؟ الباء. إذا كم حرفا للإقلاب؟ هو حرف واحد وهو الباء. النون ساكنة بعدها باء، الحكم هو الإقلاب. يعني ماذا أفعل؟ يعني المطلوب منك أن تقلب إقلاب، تقلب النون ميما في النطق. تقول من بعد أنت سمعت النون؟ لا خلاص، لا، أصل الباء ليست في حروف الإظهار. إذن الحكم هنا ليس إيه؟ ليس إظهارا، ولا تسمعنا النون، إنما نقلبها ميما، ومرسومة أصلا في المصحف كما قلنا فوق الإيه؟ فوق النون. كيف ننطق؟ طبعا نعطيها أيضا إيه؟ نعطي الإقلاب حركتين. نقول من بعد ما. واضح؟ فنقلب النون ميما ونعطيها حركتين. الآية الثانية بسرعة كده، ابحث أنت وشوف كده أين الإقلاب. الإقلاب في التاء؟ لا، احنا موضوعنا إيه؟ النون الساكنة وإيه؟
يبقى ما علاقتنا بالتاء؟ الإقلاب في اللام؟ لا، ما قلنا النون الساكنة والتنوين فقط. أين النون الساكنة وأين التنوين؟ ليس عندي نون، ليس في الآية نون. نقول لكن عندك تنوين. أين التنوين؟ أنا لا أجد رسمها. يعني هذا تنوين في الآية الأخيرة، هذا تنوين، هذا تنوين، هذا تنوين، هذا تنوين، لكن في هذه الآية أنا لا أرى تنوينا. نقول لا، في تنوين. ابحث كده مرة ثانية، هذه الآية فيها تنوين، لكن أنا لم أجد هذه الرسمة. التنوين معروف أهو، تنوين أهو، واضح أهو، لكن هنا أنا لا أرى تنوينا. نقول طب ابحث مرة ثالثة كده، ترى هذه الميم؟ تراها؟ التاء المربوطة تحتها كسرة ومرسوم إيه؟ حرف الميم. رأيتها؟ بعد التاء المربوطة ما هذا الحرف؟ حرف الباء. فإذا رأيت التنوين، أصل هذا تنوين، هذا في الأصل تنوين، لكن جاء بعده حرف الباء. ها، مركز معي؟ ركزت؟ التنوين هذا أنا يكون معي خطوة خطوة معي، يكون معي هذا تنوين وبعده حرف الباء. فإذا رأيت التنوين بعده باء يقلبون التنوين ميما. عرفت إن هذا تنوين ولا لا؟ تنوين بس مقلوب إيه؟ قلب ميما. الحكم هو الإيه؟ الإقلاب. شفت بقى؟ وهمت كل، طبعا الميم مشددة نعطيها حركتين. وهمت كل أمة، لا تقل أمة برسول، لا تسمعنا التنوين. هنا إقلاب. وبعدين الباء ليست في هذه الحروف الستة للإظهار. هو الباء في الإظهار هنا؟ لا، يبقى لا نريد أن نسمع منك التنوين، إنما سنقلب إقلاب، سنقلب التنوين ميما. لماذا؟ لأن بعده حرف الباء. يبقى ماذا نقول وكيف ننطق؟ وهمت كل أمة، تعطيها حركتين، أمة برسولهم، أمة برسولهم. واضح؟ يبقى التنوين هنا نقلبه ميما لأن بعده حرف الإيه؟ الباء. إذن هنا تنوين ولا لا؟ في هذه الآية في تنوين. طب أين هو؟ أنا لا أرى. نقول ما هو قلب ميما. التنوين هنا قلب إيه؟ ميما. لماذا؟ لأن بعده حرف الباء. فهم الكلام؟ هذا هو الإيه؟ الإقلاب. اختصاره أن تجد نونا ساكنة بعدها باء، فالحكم هو الإيه؟ إنك تقلب هذه النون ميما، أو تجد التنوين بعده باء، فالحكم أن تقلب التنوين إيه؟ ميما. هذا هو الإقلاب. ننتقل بعد ذلك إن شاء الله تعالى إلى الإخفاء، وهذا أصعب يعني قليلا إن شاء الله من الأشياء السابقة. الإخفاء فيه نسبة صعوبة يعني، لكن نحن تعودنا ومن يتوكل على الله فهو حسبه. الذي علمنا هذا قادر عز وجل أن يعلمنا هذا الصعب أو هذا الأخير. وطبعا أنا لا أفضل أن يكثر المعلم في الفصل مثلا مع الطلاب أو كذا من كلمة صعب، هذه المعلومة صعبة، هذه صعبة. لا، أنا في الأغلب أحدث أناسا كبارا، في الأغلب يعني الذين يتعلمون التجويد في الأغلب يعني يكون معظمهم من الكبار. الصغار المدرسون يعلمونهم في الفصول أو في حلقات التحفيظ أو كذا، لكن في الأغلب أظن أن معظم جمهور المرئيات، أظن والله أعلم أن قد يكون معظمه أو نسبة كبيرة منه من الكبار. فأنا لماذا أقول لك صعب؟ مع أن هذه ليست طريقة يعني تربوية في التدريس، هذا صعب وهذا صعب ونفرك، لا، أنا أقول صعب لتهتم أكثر، لتركز أكثر. فلا أقول صعب وأتركك، لا، فالله المستعان. نستعين بالله عز وجل وهو يعلمنا بفضله ومنه وكرمه. نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم نقول الإخفاء هو الحكم الرابع للنون الساكنة والتنوين. أخذنا الإظهار وعرفنا حروفه، أخذنا الإضغام بغنة وبغير غنة، وأخذنا الإقلاب له حرف واحد، وهذا هو الإخفاء وحروفه كثيرة. لكن هناك طريقة أخرى دون أن نحفظ حروف الإخفاء. لاحظ أن الإخفاء أصعب هذه الأحكام، ليس صعبا بمعنى أنه يعني يحدث لنا عقدة منه، لا، إنما المقصود بصعب
أننا نريد منك أن تركز أكثر وأن تنتبه أكثر، لأن الإخفاء حروفه أو طريقة الإخفاء لها طريقة، يعني في طريقة معينة لنطق الإخفاء فيها بعض الصعوبة، فالله المستعان، وما يتوكل على الله فهو حسبه. نسأل الله أن يعلمنا وأن ييسر لنا وأن يتقبل منا. الإخفاء له حروف كثيرة، لكن أنا لا أريد أن أحفظها لك، ولكن سنصل إليها بطريقة سهلة جدا بإذن الله. يعني هم جمعوها في بيت شعر: صف ذا سنة كم جاد شخص قد سما دم طيبا. لكن أنا لا أريد أن نخوض في هذا الكلام، لا، بطريقة بسيطة جدا دون أن تحفظ كل هذه الحروف. سأعرفك وأخبرك بإذن الله عن كيفية اكتشاف الإخفاء دون أن تحفظ له حرفا واحدا بإذن الله. بعد أن نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم نقول: الآن عندنا كم تنوين؟ عندنا كم تنوينا؟ 1 2 3 4. ليس عندنا في هذه الآية نون ساكنة، إنما عندنا هي فقط كلمة الدنيا. لكن هذا يعني المفترض طبعا الياء حرف من حروف ينمو، لكن هذه من مستثنيات القاعدة، يعني لا يطبق عليها الإدغام بغنة، مع أن النون ساكنة وراها بعدها ياء. كذلك صنوان وقنوان في القرآن 3 كلمات لا تطبق عليها القاعدة: الدنيا، وكلمة صنوان لو تلاحظ صن النون ساكنة وبعدها واو، صن الواو في ينمو، لا تطبق عليها القاعدة. وكذلك قنوان النون ساكنة وبعدها واو. هذه الكلمات الثلاث لا تطبق عليها القاعدة. لكن هنا عندنا الموجود تنوين. بعد التنوين ما هذا الحرف؟ هو حرف الصاد. اسمع بقى معي وركز. الصاد موجود في حروف الإظهار؟ لا، يبقى ليس الحكم هنا إظهارا. طيب، الصاد موجود في الإدغام بغنة؟ موجود هنا في ينمو؟ لا. طيب، موجود في اللام والراء؟ لا، يبقى ليس الحكم هنا إدغاما. الصاد موجود في الإقلاب؟ ليس عندنا في الإقلاب إلا حرف واحد، يبقى الصاد ليس إظهارا، ليس في حروف الإظهار وليس في حروف الإدغام وليس في حروف الإقلاب. لن يتبقى إلا الإخفاء بطريقة يسيرة جدا دون أن تحفظ حرفا واحدا من الإخفاء. عرفنا كيف نستخرج هذا الإخفاء، ولكن تبقى عندنا كيف النطق أو كيفية النطق. طيب، تعالى إلى حرف الفاء، إلى كلمة في أو حرف الفاء. التنوين بعده حرف الفاء. أين درسنا الفاء؟ الفاء درستها في الإظهار؟ لا، يبقى ليس الحكم إظهارا. درستها في الإدغام بغنة أو غير غنة؟ لا، يبقى ليس الحكم إدغاما. درستها في الإقلاب؟ لا، يبقى ليس الحكم إقلابا. إذن ليس يتبقى أو لم يتبقى عندنا إلا الإخفاء. تقول أنا مع كل كلمة أجرب هل هي في الإظهار ولا في الإدغام؟ نقول لا، هذا بس في البداية. الأمر قد يكون صعبا عليك بعض الشيء، لكن مع التدريب بإذن الله، ولن يطول هذا التدريب بإذن الله، يعني سريعا بإذن الله في خلال 2 أو 3 من التدريب تستطيع أن تكتشف الإخفاء بسهولة بإذن الله عز وجل، مستعينا بالله، لأن الأمر ليس مهارة منا وليس عبقرية وذكاء، لا، إنما وما بكم من نعمة فمن الله. فاستعن بربك عز وجل واطلب منه أن يعلمك ما يرضيه عنك. تعال إلى هذا التنوين بعده لام. أين درسنا اللام؟ بسرعة أجب أنت. أين درسنا اللام؟ درسناها في الإظهار؟ لا، اللام ليست في الإظهار. درسناها في الإدغام بغنة؟ هي في ينمو؟ لا. درسناها في غير غنة؟ نعم، درسناها في اللام والراء. إذن اللام موجودة اهو، يبقى في الغير إدغام بغير يبقى الحكم هنا إدغام بغير غنة، وليس إظهارا وليس إدغاما بغنة وليس إقلابا وليس إخفاء، إنما الحكم هنا هو الإدغام بغير غنة. يبقى ماذا نقول؟ ناحسات لنذيقهم؟ غلط. طيب، ماذا نقول؟ تضغم هذا التنوين في اللام،
فنسمع من كلامين لكن لا تعطيها ايه حركتين، لا تعطيها حركتين. نحسات نحسات لنذيقهم، لنذيقهم نحسات تل نحسات لنذيقهم. واضح؟ طيب إذا هذا التنوين بعده حرف من حروف الإخفاء. كيف عرفنا أنه حرف من حروف الإخفاء؟ بسرعة، ليس في الإظهار، ليس في الإدغام بغنة أو بغير غنة، ليس في ليس في الإقلاب. إذا لم يتبقى عندنا إلا الإخفاء. وكذلك حرف الفاء نفس الكلام. إنما بقى هنا التنوين بعده نون. بسرعة بسرعة، أين درسنا النون؟ ها أحسنت، في ينمو أهو حرف الثاني. إذا الحكم هنا إيه؟ إدغام بغنة. إذا عندنا تنوين بعده إخفاء، أو تنوين بعده حرف من حروف الإخفاء، وتنوين أيضا بعده حرف من حروف الإخفاء، وهنا إدغام بغنة وهنا إدغام بغير غنة. إذا هذه الآية جمعت لك أكثر من حكم. واضح؟ نعيد. ما معنى الإخفاء؟ الإخفاء أننا لا نسمع منك التنوين ولا نسمع منك النون ما دام عندك حرف من حروف الإخفاء. وما حروف الإخفاء؟ نقول لا، ده هي كثيرة كثيرة، وأنا لم أحفظك حرفا واحدا، لكن عندنا طريقة أسهل. إن الصاد ليست في الإظهار، ليست في الإدغام، ليست في الإقلاب، لم يتبقى إلا الإخفاء. إن أحببت أن تحفظ بيت الشعر فلا بأس، فلا بأس، الأمر كما تحب، يعني انظر إلى الأسهل لك. لكن أظن أن الأسهل، بل الأسهل عدة مرات، أن تحفظ أن تحفظ حروف الإظهار والإدغام والإقلاب، وما خالف ذلك فهو في الإخفاء. هذه طريقة سهلة جدا يعني. طيب تبقى عندنا الآن بعد أن عرفنا كيف نكتشف الإخفاء، طيب تبقى عندنا كيف ننطق، كيف أخرج هذا الإخفاء، كيف أخفي التنوين، كيف أخفي التنوين. بعد أن نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، تعالى هنا إلى هذه الكلمة أو هذا التنوين. هذا التنوين احنا عرفنا ان التنوين نون مسموعة وليست مكتوبة. صرصرا، سمعت النون؟ صرصرا، هذا هو التنوين، نون تسمعها تنطقها أو تنطق بها لكن لا تكتبها. ماذا أقول؟ صرصرا في؟ لا، ما هو قلنا ليس هنا إظهار. لماذا تظهر التنوين؟ صرصرا، أنا سمعت التنوين، لا أريد أن أسمعه، أريد أن أخفيه. طب كيف نخفيه؟ انظر بقى، لأن هنا الصعوبة بقى، ومش معنى الصعوبة أن الأمر معقد أو مستحيل، لا، المعنى أنك تنتبه أكثر. شوف، بعد أن نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم نقول سنعتبر هذا هو الفراغ في الفم، هذا هو الفم، ونعتبر هذا هو اللسان. انتبه معي، هذا هو اللسان. وأنت تنطق هذا الإخفاء، لا تجعل اللسان يضرب إلى أعلى ولا إلى أسفل. أعيد، اللسان في الوسط، لا تجعله يضرب إلى أعلى ولا إلى أسفل، سنجعله في المنتصف. هذه طريقة النطق. يعني ماذا أقول؟ ابدأ معي، اترك هذا التنوين، سأعود إليه بعد قليل إن شاء الله، لكن تعال إلى هذا التنوين. أنا أريد أن أجعل اللسان في في المنتصف. صرصرا في، ونعطيه حركتين. صرصرا في، لا تضرب اللسان لأعلى ولا إلى أسفل، أهو في الوسط، لا لأعلى ولا الأسفل. صرصرا، جرب الحين، جرب الآن. صرصرا في، جرب الآن معي وانطق. صرصرا في، صرصرا في، لا تضرب باللسان إلى أعلى ولا تضرب باللسان إلى أسفل. هذا هو الإخفاء. طيب كيف ننطق هنا بالإخفاء؟ تقول هو هنا إخفاء؟ هل هنا إخفاء؟ لا، إنما هنا إدغام بغنة. طب وهنا هل إخفاء هنا؟ هل هنا إخفاء؟ لا، اللام ليست من حروف الإخفاء، إنما اللام من حروف من حروف الإدغام بغير غنة. طيب عرفنا أن الإخفاء يكون اللسان في وسط الفم، لا يضرب إلى أعلى ولا يضرب إلى أسفل. طيب، وطبعا تعطي حركتين. هنا في التنوين الأول هذا بعده حرف الصاد. انتبه بقى معي وركز. الصاد من حروف التفخيم
أو حروف الاستعلاء يسمونها حروف الايه؟ الاستعلاء. فهذا التنوين يتأثر بحرف الصاد. حرف الصاد حرف مفخم، فهذا التفخيم ينتقل إلى التنوين أو إلى الإخفاء الذي سيكون لهذا التنوين. يعني كيف؟ الآن لا أقول ريحا صرصرا. ريحا سمعنا التنوين، لا، الحكم هنا ليس إظهارا، يبقى هذا غلط. طب كيف أخفي؟ شوف، التنوين يتأثر بالصاد، الصاد مفخمة، يبقى لا، يبقى التفخيم يكون مفخما، يبقى تقول ريحا ريحا وليس ريحا ريحا، لا، ريحا ريحا. فالتفخيم يتأثر بالصاد. اسمع، ريحا صرصرة، ريحا صرصرة، وتعطي ايه؟ حركتين. اذا باختصار وتركيز، الإخفاء معناه أننا سنخفي هذا التنوين أو نخفي حرف النون إذا أتى بعدهما حرف من حروف الإخفاء. كيف نكتشف هذا الإخفاء؟ أنه ليس في الإظهار ولا في الإدغام ولا في الإقلاب. وإن أحببت أن تحفظ بيت الشعر فهذا لك، لا بأس. واضح؟ لكن باختصار، الصاد ليست في الإظهار ولا في الإدغام ولا في الإقلاب، الحكم هو الإخفاء. كيف أخفي؟ اللسان سيكون في وسط الفم، لا يضرب إلى أعلى ولا، وقد يعني لا تستطيع أن تنطق من أول مرة. هذا يحتاج إلى تدريب وإلى أحد يسمعك، إلى أحد يسمعك حتى يعني يعرف أنت نطقت بطريقة صحيحة ولا لا، لأن القرآن يكون بالتلقي. لأنك قد تظن نفسك تنطق وتقرأ بطريقة صحيحة، ولكن تفوت عليك بعض الأخطاء وأنت لا تكتشفها. فطبعا انتبه إلى هذا الكلام، قرآن بالتلقي. فهذا هو الايه؟ هذا هو الإخفاء. باختصار حتى ننتهي، الإخفاء أن تجعل اللسان في وسط الفم، لا يضرب إلى أعلى ولا إلى أسفل، وتعطيه حركتين. وإذا جاء بعد التنوين حرف من حروف الإخفاء، حرف مفخم، طب ما الحروف المفخمة؟ ارجع بقى إلى حلقة الايه؟ التفخيم والترقيق. خص، ضغط، قظ. خص، ضغط، قظ. ارجع إلى الحلقة ويعني لتفهم أكثر بتوسع بإذن الله عز وجل. المهم، الصاد حرف استعلاء، حرف تفخيم، فهذا الإخفاء الذي في التنوين سيتأثر بحرف الصاد، سيكون عندنا الإخفاء مفخما. يبقى نقول ايه؟ ريحا ريحا صرصرة، ريحا صرصرة، وتعطي ايه؟ حركتين. نسأل الله عز وجل. الحمد لله انتهينا من هذه الحلقة، من هذه الأحكام الأربعة، ونسأل الله عز وجل أن ينفعنا جميعا بما قلنا وبما سمعنا، وأن يجعله زادا لنا جميعا، المتكلم والمستمع ومن ساهم في نقل هذه الشروح إلى الناس، أن يجعله سبيلا لنا جميعا إلى حسن الخاتمة، وأن يجعله سبيلا لنا إلى مجاورة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في أعالي جنان الخلد، وأن يحفظنا فيما رزقنا. اللهم احفظنا فيما رزقتنا، وبلغنا مما يرضيك آمالنا. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.